السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم بنات، كثيرين بخير، لاباس عليكم، اموركم هانيه، كلشي مزيان. نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو هذا. البنات كيف ما كتشوفوا اليوم ان شاء الله باذن الله نشارك معكم الراس ديال الحولي كيفاش غادا نبخرو. كاين اللي كيديروا دابا في البرمة والكسكاس، ولكن اختي كيشد الوقت بزاف. كيشد الوقت بزاف. كانوا بكري كيديروه في المجمر ويشعلوا عليه ويخليوه كيبات حتى الصباح، كيصبح طيب. ولكن دابا الانسان ما بقاش كيسالي باش غيبقى يبيتو في المجمر وبيتو هذا. اللهم نديروا ليه الطريقة مزيان. شديت الراس هنا راه مغسول ومقسوم، قسمته. كنت اصلا نهار العيد غسلته وقسمته صافي وخليته هكا في الفريغو حتى بغيت نطيبو. عجبتو تدخل شوية، درت واحد البصله قسمتها على جوج ودرتها هكا في فوق من الراس في الكوكوط. درت واحد 4 ديال الفصوص ديال الثومه صحاح، درت راه كيف ما كتشوفوا الزعتر، شوية ديال الزعتر، درت الملحة وعندي القزبر يابس، وعندي واحد 3 تاع الحبات ديال القلة. نتوما عندكم البنات الحبق يابس ديروه، حتى الحبق يابس راه زوين، كيحيد ديك الزفوريه ديال الراس وكتجي المذاق ديالو بنين وزين كتنسمو به. هاد الطريقة اللي وريتكم البنات راه ساهله وكيطيب دغيا ما كيتعطلش، وكيجي داكشي في الصراحة كيجي بنين وكيجي زوين على مزيناتو. صافي درت الماء، سديت عليه، درت الماء الكافي وسديت الكوكوت صافي وخليه. شعلت ليه البوطه حتى غلات الكوكوت، وديك الساعة نقصتها وخليتها. حسبت ليه بالضبط 2 ديال السوايع، ولكن راه نقصت البوطه على حدها تقريبا، رديتو مع ديك 8 ديال الصباح هكاك. دزت عجنت واحد شوية ديال المسمن باش يفطروا الدراري، غير القمح ديال ديك الفرينة ديال البلاد هذيك، غير فرينه درت فيها شوية ديال الخميره وشوية ديال الملحة وعجنتها بالماء بارد، عجنتها بالماء بارد صافي، وغطيتها بواحد البلاستيكه صافي، وخليتها تما ترخف. غطيتها ديك البلاستيكه وخليتها صافي. تقريبا حسبت ليها شي 5 ديال الدقائق ولا 6 ديال الدقائق صافي. السكنية قطعتها ودرتها بريسات. هنايا عندي شوية ديال الزيت وشوية ديال الزبدة، الزبدة راه غير شوية وشوية الزيت. وهنايا مع العجينة باقا عندي قاصحة كنقرصها شي شوية وكندير وحده فوق وحده فوق وحده صافي هكايا، وغنغطيهم بواحد البلاستيكه ونبدا بالاولى. نتوما كيف ما وريتكم البنات ساهله، راه غير رديت الغدا تيطيب، رديتو بكري على حساب الراس حيت كيشد الوقت. والبنات نسيت ما قلتش لكم ورقة موسى، الراس ديروا فيه ورقة موسى حتى هي. اي منسمات عندكم، اي منسمه عندكم نسموا بها هكا الراس اللي كيكون فور، اي حاجة نسمتوها بها كتجي مزيانه. كان زمان بكري كانوا كيديروا الربيع، كيديروا مطيشه ولا ما عرفتش كيديروا. من الاحسن هكا كيجي زوين، كيجي واحد النسمه فيها البنات والله ما كتبقى فيه ريحه الزفوريه ديال الراس. هنايا درت السميده الرقيقة حتى الغليظة راه كتجي مزيانه، غير انا عندي غير رقيقه صافي. درتها في وسط ديك الزيت وزبيده وذوبت ديك الزبيده صافي، وخليتها هكا. كي غنقرص هنا واحد شوية الزيت صافي. شتو البنات هذا راه غير القمح ديال الدار، فرينه ماشي القمح، فرينه ديال الدار، ها ما فيه لا force لا حتى شي حاجة. شتو البنات صافي هكا باش يفطروا الدراري، حيت فقت اصلا فقت بكري. كندهن هكا بشوية ديال الزبدة والزيت وديك السميده اللي درت في هكا. واخا تبان لكم كتقطع حيت عرفتوا الفرينة ماشي بحال ال force. صافي البنات شاركت معكم هاد النهير ديالي وهاد الصباح صافي. هنا كنلوي المسمن، هاد المليويات باش نفطروا. وسبحان الله العظيم هادشي الملوي ديال المسمن ولا ملوي ولا بالضبوط ولا اي حاجة بالزرع البلدي راه كتجي بنينه وكتجي على مزيناتها، كتجي بنينه ماشي بحال ندرسوه بال force ولا كتجي في واحد المذاق فاش كان مختلف. ما تخافوش من العجينة واخا تقطع لكم حيت ما فيهش ال force، داكشي علاش كيبان لكم هكا، ولكن العجينة راه كتمشي بواحد الطريقة زوينة والله العظيم، الطريقة كتمشي الصراحة حسن. صافي هنايا كديروا الزبيده وزويته غير في جهة وحده حيت غتجروا عليها العجينة للجهة الاخرى كيف ما شفتوا البنات. ها نتوما اختي. ايوا البنات، عجبكم الفيديو ديروا واحد ال like، واللي ما مشاركش يشارك، واحد ال commentaire، الله يجازيكم بخير. شكرا لكم، شكرا الناس بزاف بزاف اللي كيدخلوا عندي وكيخلوا لي التعاليق، الله يحفظكم، شكرا لكم. انا ملي تنجلس راه تنرجع تنقرا ال commentaires كاملين وكندير لكم قليب. اي واحد خليت لقيتو مخلياش تعليق كندير ليه قليب. هنا البنات، ما عمركم تخبزوا مسمن بالزيت، ملي داكشي صافي زبيده وزويته اللي صايبتو بها الملوي صافي. هنا كرست وكنحط في المقله، غير كتحطوها في المقله وكتحسوا بها راه بدات كتشمع، كتقلبوها باش كتنفخ لكم هكا. هنا كنعمرها اتاي وكنوريكم البوطه، شوفوا واش دار لها، فاضت ليا على الكوكوط، عرفتي ولات حالتها. هنايا كنطيب وكنشحر حدايا اتاي. شوفوا البنات، شوفوا كيفاش جا مذهب ولا زوين، جا مذهب وتنفخات ديك الملويه، كتنفخ الملويه. ملي كيتنفخ عرفوه راه غيجي زوين. شي المسمن والبطبوط ملي تنفخ كيجي راه يجي مزيان. صافي، هنا كنقرص كنحط في المقله. انا درتهم كبار راه ما بانش، حيت المقله عندي انا كبيره، عندي 46 ديك المقله الكبيره. صافي، هكا الملويات ديالي ها هما هكا. ملي تحيدوا الملويه من المقله هكا جمعوها بيديكم بحال هكا باش كتحل، ضربوها من الجناب. شتو كيفاش؟ ها نتوما البنات، ملي كتحطوا الملويه غير كتحطوها في المقله غير شويه صافي وكتقلبوا. شتو وريتكم اختي الملوي كيفاش جا، تبارك الله. صافي، تبقاو تدوروا بيديكم هكا هكا باش كتحمر كطيب مقاده. ملي كديروا المسمن في المقله وكتبقاو كدوروها كدوروه كيتحمر مقاد. ها نتوما البنات، تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. ايه يا اختي، شكون شكرك العروس؟ كنشكر في راسي. ايوا نتوما البنات راه حادقين نتوما اختي، الله يحفظكم والله يحجبكم وتبارك الله عليكم. صافي، هنايا عندي عمرت كوستيلاتي، جلسنا كنفطروا واللحم ديال الراس راه تيطيب، الراس ديال الحولي كيتبخر. وهنا البنات كيف ما كتشوفوا ها هو تفوار وهزيتو حيتو. شوفوا البنات، شوفوا عرفتي راه ولا بحال الزبده على مزيناتو، ولا تبارك الله طاب مزيان وجا بنين. ولادي كاع ما تياكلوه، هو المره راه كلاوه عجبهم، كنقول لهم غير ذوقوه غير ذوقوه، ملي ذاقوه والله الا لا لا كلاوه الصراحه. شوفوا البوطه كيفاش ولات، البوطه ولات حالتها مع فاضت لي على الكوكوط وديك الجهه ها طيبت عليها المسمن. شوفوا حالتها كيفاش ولات. الساعه رشيتها بحال داك ال produit، راكم كلكم كتعرفوه، مبغيتش نقول لكم السميه ديالو باش ما نديرش الاشهار. صافي، وخليته واحد شويه بين تغدينا وجيت ضربت عليها بواحد الفركه. صافي، ملي كديروا لها هذاك ال produit هكا راه كدوزو غير حلفه كتولي كتشعل. ها نتوما البنات شوفوا كيفاش ولات كتشعل. والسلام عليكم، ولا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا واحد ال like commentaire. والسلام عليكم، مع السلامه.